عندي واحد الكمية ديال صدر الدجاج مطحون، انا كنطحنو في الدار. غادي نزيد له شوية ديال الملحة، غادي نزيد له التوابل الدجاج، غادي نزيد له البزار، غادي نزيد له شوية التحميره، غادي نزيد له القزبر يابس مطحون، وغندوز واحد نعمل واحد مغرفه ديال la chapelure، ونخلط الكل ونكورهم. البوله ديالي بعد ما كورتهم عملت شوية الزيت في المقله وشوية الزبدة، وغادي نشحرهم مزيان. من بعد درت البصله ديالي مقطعه مكعبه، غادي نشحرها معاهم. ما زيت غير مالو يقول لي مالو، هادي لا ما هياش ديالو، ما هياش ديالو. ما زيت غير مالو ويقول لي مالو، هادي لا ما هياش ديالو، ما هياش ديالو. اللي كان معنا زين، يلي كان معنا زين، ويلي كان معنا زين، يلي كان معنا زين. إلا عيان يقول لي باش، يقول لي باش، وإلا زعلان يقول لي علاش، يقول لي علاش. وما زين ما زين ما زين تغير مالو يقول لي مالو. بعد عملت واحد المغرفة الصلصة كانت عندي انا مثلجة، غادي نشحرها شوية. الله يعطيني أرض يرغيني، يزرع يزرع الصراحة وبغي فلاح، وبغي فلاح يحرث عدو بالمحرث، يحرث يحرث. بعد غادي نزيد مطيشه محكوكه، وغادي نزيد التوابل اللي عملتهم في كفتة الدجاج غادي نعملهم في لاصوص. من الابزار والتحميره وتوابل الدجاج والملحه والابزار. بعد ما تشحرت ليا غادي نزيد لها شوية د الماء ونخليها تطيب. تغلي في المرقه ونتلاقاو حبايبي نكملوا البقية. حطوا الجنة. بعدا عندي واحد كمية البطاطا مقلية غادي نزيدها، خليها تشرب المرقه. من بعد خلطت البيض 3 ولا 4، شوية د الملحة وغادي نخويه من فوق هكا، نخليه يستوي يطيب. ونطلعو شوية د المعدنوس من فوق تزيين. ها الطويجه ديالنا خفيف وظريف، كنتمنى يعجبكم ان شاء الله. فرصة اخرى حبيبي.